بشارة كلش مو حلوة، كلش مو حلوة، مو شلون ما كان. طبعا الحارس مالتنا مال العراق جلال حسن ما راح يشارك بهاي اللعبة نهائيا بسبب الاصابة مالته، وراح يلعب الحارس الثاني اللي هو من نادي الشرطة. يعني تخيلوا يجيبون علينا قواله، تعرفون شو يصير؟ ذولاك الناس يقومون يحجون علينا ويقومون يشمتون بينا والى اخره. فاحنا كل شيء ما نريد، كل شيء ما نريد، بس الفوز على الاردن ونرفع راسنا قدام الدول الاخرى. والله العظيم اذا خسرنا هواي ناس راح تشمت بينا، وخاصة الاردن راح يشمتون بينا تشمت مو شلون ما كان. يعني احنا نتمنى لهم الفوز، اذا قدروا على العراق نتمنى لهم الفوز، بس ان شاء الله يفوز المنتخب العراقي ونرفع راسنا للاكثر والاحسن والافضل. لا تنسون حبايب قلبي، اهم شيء وقفتكم ويا المنتخب العراقي ولازم نشجعهم. تحياتي لكم وكل الحب والاحترام لكم، ولا تنسون حبايب قلبي حطوا لنا like والمتابعة وحركه ال explore، واي شيء ينزل جديد تلقونه بحسابي، واهم شيء تابعوا حسابي على انستغرام، الرابط بالوصف. تحياتي لكم يا حلوين.